الأصدقاء الأعزاء، الصديقات العزيزات في سوريا والمهجر وفي كردستان وفي كل مكان. مرحبا. في الفيديو السابق حاولت أن أتناول خطاب الكراهية في الأوساط العربية الموالية للنظام السوري والمعارضة للنظام السوري ضد الكرد. حاولت تفكيك مفردات أو أوصاف أو أحكام ذلك الخطاب، وذكرت يعني لمن يهمه أو يعنيه الأمر أو حتى للمتمرغ في هذا الخطاب، يعني طبيعة وخلفيات ومدى مصداقية هذه الأوصاف اللي يطلقونها على الكرد. قرباطي، خائن، عدو، عميل، مرتزق، عميل للأجنبي، وانفصالي، وكل هذه التوصيف، بويجي. وذكرت فيما ذكرت أنه إذا الموضوع قرباطي، الأكراد قرباط، راح يطلع يعني معطوفا على الأسماء التي ذكرتها. أحمد شوقي قرباطي راح يطلع، علي بدر خان قرباطي، كل رموز العائلة التيمورية في مصر، والعائلة الأيوبية، وكل الإسهامات الكردية في الثقافة المصرية وفي الثقافة السورية والعراقية راح يطلعوا قرباط. يعني بلند الحيدري راح يطلع قرباطي. ونفس القصة، يعني الإسفاف والتفاهة في إلصاق النعوت والأوصاف المقززة بالكرد. يعني حاولت أنه أن أشير إلى خلفيات ذلك، وأن يكون موقفي منها ناقدا لصالح العرب بالدرجة الأولى ولصالح الكرد المستهدفين من بعض العرب بالدرجة الثانية. الآن سأحاول يعني أن أتناول خطاب الكراهية من الضفة الأخرى، من الضفة الكردية تجاه العرب. طبعا لكل فعل رد فعل يوازيه ويعاكسه يوازيه في الشدة ويعاكسه في الاتجاه. طبيعي يعني، حتى لو كان خطاب الكراهية الكردي نتيجة وليس سببا، فهو خطاب كراهية وهو مدان ومرفوض، وينبغي للكرد مناهضة هذا الخطاب. طبعا في الفيديو السابق تعرض لهجوم يعني من المتضررين، أصحاب خطاب الكراهية، ونزلت شوية تعليقات، يعني لأنه تعليقات بتجيني ونزلت. حتى أنا وافقت على بعض التعليقات اللي فيها شتائم وتشنيع، واليوتيوب ما يعني ما قبل. يعني أنا وافقت مشان الناس تشوف العينة الموجودة يعني في الأوساط العربية والأوساط الكردية. اليوتيوب رفض، يعني ما وافق على التعليقات المسيئة اللي أنا وافقت عليها. يعني وأنا أنتقد خطاب الكراهية في الأوساط العربية ضد الكرد. أتتني يعني شتائم حتى من الكرد، مش بس من العرب. طبعا طبيعي واحد يحاول أن يكون صاحب موقف معتدل وينتقد خطاب الكراهية على الجبهتين، على الضفتين. طبيعي سينوبه تحالف خوف الخفي ما بين هذين الخطابين.
سيكون ضحية هذين الخطابين، وأنا أعلم هذا الموضوع. وبالتالي جرعة الشتم واللعن والإهانة والإسفاف في حقي من الكرد عقب نشر هذا الفيديو ستكون مضاعفة. هذا يعني أنا أعرف يعني جانب من مآلات الأمور، لكن سأحاول النقد وتحليل وتفكيك هذا الخطاب المسيء للكرد وللقضية الكردية وللحقوق الكردية وأصحاب خطاب الكراهية الكردية ضد العرب، يتحولون إلى محامين في منتهى الفشل والتفاهة أثناء دفاعهم عن قضية عادلة هي القضية الكردية. وبالتالي يستخدم أصحاب خطاب الكراهية في الأوساط العربية هؤلاء الكرد حطبا ووقودا لخطابهم. كل ما بتنتقد العرب في هذا الخصوص بيقول لك شوفوا الأكراد شو بيحكوا، تنتقد الأكراد يقول شوف العرب شو عم يحكوا، وهكذا. وتبقى هذه القصة، هذا التراشق، هذه البغضاء والكراهية والكيل الأحقاد والضغائن يعني مستمرة وتطحن يعني العلاقات الإنسانية موجودة ما بين ال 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 يعني الكثير من العوائل الكردية والعوائل العربية التي تصاهرت، يعني في صلات قربة ومصاهرة وبين الكرد والعرب يعني. وهذا الموضوع قديم مش شيء جديد يعني. إجمالا أيا يكن من أمر يعني، حتى ولو اعتبرنا خطاب الكراهية، لأنه كثير من الأكراد من باب التبرير أنه الكراهية الموجودة عند الكرد أن يعني ردة فعل مش فعل. لكن حتى ولو كان الأمر كذلك يعني ردة فعل نتيجة وليست سبب. ينبغي أن يكون هذا الخطاب في مقام الإدانة الكردية من النخب الكردية، ومن سواء كانت نخب ثقافية أو نخب سياسية أو حتى بشر عاديين. لنبدأ، على ماذا يستند يعني خطاب الكراهية الذي يتبناه بعض الكرد ضد الأخوة العرب سواء في سوريا أو في العراق؟ على ماذا يستند؟ في البداية يعني يستند هذا الخطاب على مسألة ينبغي أن نركز عليها يعني عليها أولا. يعني يستهدف الإسلام، يستهدف العرب بوصفهم مسلمين، وبالتالي يستهدف الإسلام. هؤلاء الكرد دائما يقول أن المشكلة ليست في العرب، المشكلة في الدين. المشكلة في الدين اللي خلى الأكراد يعني عبيد، وخلى الأكراد تابعين وخانعين وأذلاء للعرب الأسياد. والدين هو اللي شرعا للعرب قمعنا واضطهادنا وممارسة الظلم ضدنا. طبعا هذا غير صحيح وغير دقيق وغير منصف وغير عادل. لماذا؟ قد يقول البعض لماذا يعني. أولا، يا حضرة الكردي القومي المحترم اللي أنا أحترم عقلك، فينبغي عليك أن تحترم عقول الناس. أنا أحترم معتقداتك ومشاعرك، فينبغي عليك أنت أيضا أن تحترم معتقدات ومشاعر الناس. عامل الناس كما تحب أن تعامل. وبالتالي إذا أنت ما زلت
مصرا ومصمما وملحا على استهداف الإسلام، ينبغي أن تلقي بكل التاريخ الكردي، كل تاريخ، لأنه نحن تاريخنا المعروف قبل الإسلام شيء متواضع لا يذكر يعني. هلا الأسباب والخلفيات هذا موضوع ثاني، موضوع ثاني، لكن ما نعرفه كتاريخ كردي قريب هو في العهد الإسلامي يعني. إذا أردنا أن نستهدف العرب بوصفهم مسلمين ونستهدف الإسلام، كل العلماء الكرد والفقهاء ويعني الذين لهم بصمات واضحة وناصعة في التاريخ الإسلامي في الحضارة الإسلامية، ينبغي أن نلقي بهم في سلة القمامة. من سيتبقى للكرد؟ ماذا سيتبقى للكرد يعني إذا يعني فعلنا ذلك؟ كراهية في العرب وكراهية في الإسلام. أنا يعني رح أحاول أجيك شوي شوي لحتى تتيقن من زيف هذا السند. يعني الموضوع مش موضوع إسلام. صحيح العرب استثمروا الإسلام، الأتراك استثمروا الإسلام، الفرس استثمروا الإسلام لصالح مصالحهم القومية والوطنية والسياسية، والكرد ما سووا هيك. بس المشكلة مش في الإسلام، المشكلة في المسلمين. وهذه خلافات يعني دارت بينهم هم أنفسهم. فلا تعتبر هذا الإشكال سندا أنه مجمل معاناة ومآسي وكوارث لاحقة بالكرد سببها الإسلام. مش صحيح. يعني لو الأكراد كانوا مسيحيين كان وضعهم راح يكون يعني أحسن من الوضع الحالي، أو إذا كانوا إيزيدية أو زردشتية لكان وضعهم أفضل. لا طبعا، ما الأكراد على زمن الإمبراطورية الميدية هم كانوا يعني على دين واحد، على يعتنقون الديانة الزردشتية، ولم يستمروا 70 سنة. فما تجي يعني تجي وتقول الإسلام وتستهدف الإسلام وتستهدف العرب بوصفهم مسلمين، لأنه أنت تستهدف نفسك. يعني معظم مؤسسي الآباء المؤسسين للوعي القومي للفكر القومي الكردي هم رجال دين. أحسن واحد كتب ملحمة عشق كردية هو رجل دين، ملحمة خاني، وهو رجل مسلم ومتدين وملتزم ومتصوف. يعني رموز الأدب الكردي، شعراء الكرد، حاجي قادري كوي، علي حريري، نالي، ملح مدي خاني، فقيه تيران، ملاي جزيري، كل هؤلاء كانوا رجال دين وملتزمين، يعني متصوفين موزعين على طرائق التصوف الإسلامي السني. عدا عن موضوع يعني التوزع الكرد على المذهب الجعفري الشيعي، توزع الكرد على المذهب العلوي وهكذا. فبالتالي لا تستهدف يعني العيب والمشكل الأساس ليس في الدين. فأنت تستهدف العرب بوصفهم مسلمين وتأتي وتستهدف الإسلام، هذه يعني كارثة في حقك، في حق تاريخك. هذا هو تاريخك. هذا هو، ما تحط العبء والمشكل على الدين لكي تستهدف العرب وتروح تستهدف الديانة، ديانة العرب أو الغالبية العرب لنقل. يعني هذا شيء يعني مخجل ومعيب ومؤسف ومتهافت. هذا أولا يعني.
ثانيا يأتي يستهدف المستوى الثاني من خطاب الكراهية، يستهدف العرب كعرب، العرب بوصفهم عرب يعني. أخي الكردي، أرجوك، أتوسل إليك، تخلى عن هذه الخرافة، عن هذا الوهم. كل ما أكتب شيء يقال لي يا هوشانج، يا أستاذ هوشانج، اكتب الكرد ولا تكتب أكراد، اكتب الكرد بالواو ولا تكتب الكرد بدون الواو، اكتب كردستان بالواو ولا تكتب كردستان بدون الواو. تخلى عن هذه التفاهات. من أدخل في رأسك هذه الخرافة أنه الأكراد انتقاص من الكرد؟ من أدخل أنه والله على وزن أفعال وكلمة أعراب؟ ومين قال لك أنه الأعراب هي انتقاص للعرب؟ فزلكة جلال طالباني والموجودين في السليمانية مع التكرار صارت مترسخة في الذهن الكردي، وكأنه يعني يلحق القشور، يلحق الأشياء الثانوية، أنه قل الكرد ولا تقل أكراد، وقل الكرد بالواو ولا تقل الكرد بالضمة. أنا أقول الكرد أو الأكراد وأعني وأقصد شعبا مختلفا عن العرب، عن السريان، عن الترك، عن الفرس، وخلاص. بلاء الفزلكات السخيفة يعني. ركزوا على الأمور والأشياء الجوهرية، وتخلوا عن هذه الخرافة، خرافة والله إنه الأكراد، كل واحد إذا قال أكراد عربي أو كردي معناته ينتقص من الكينونة الكردية. بلاء الأمور البايخة يعني، اللي تثير الغضب وأحيانا القرف. فركز على الشيء الجوهري الأساسي. أخي الكردي، ف يعني معذرة على الانفعال، لأنه بالفعل يعني بيتركوا كل شيء أساسي ومركزي وبيلحقوا لي إنه الأمور وحتى في هاي كمان غلط. يا ريت صح، قل الكرد ولا تقل الأكراد. هيك بيفصح لي إياها على أساس إنه كتير حريص على قوميته، على كينونته، بيكون متورط في أي حزب يمارس على الكرد يعني الفساد والنفس الميليشياوي، وبيجي بيقول لي لا أقول هاي ولا تقول هاي يعني. كتير أمين وحريص على وصف الكرد يعني. لنعد للنقطة الركيزة الأساسية، وهو استهداف العرب الآن بوصفهم عربا والانتقاص منهم، أنه بدو ورحل وغنم. والعرب كمان هيك بيحكوا على الأكراد، الجبليين ورعاة وكذا، وكأنه هن اللي كانوا يعني بنوا روما وبنوا أثينا، وكانوا يحكمون روما وأثينا يعني خطاب الكراهية اللي بيستهدفوا فيه الأكراد في الأوساط العربية، وكأنه الأكراد يتحملون يعني خروج العرب والمسلمين من الأندلس، سقوط الأندلس، الأكراد اللي بيتحملوا هاي المسؤولية. نفس القصة، الأكراد بيحملوا العرب كل العيوب والمشاكل والقبائح الكردية. الاقتتال الكردي مش العرب سببه، المشاكل الانشقاقات الموجودة في الأحزاب الكردية في سوريا مش العرب سببها. يعني حاولوا ما تعمموا في يعني كم 10 20 30 40 من المثقفين أو النخب السياسية والثقافية العربية اللي تستهدف الكرد لا يمكن في أي حال من الأحوال أن يمثلوا العرب أبدا. هنالك في المقابل، حتى لو في عربي واحد بس
من أصل المليار عربي، مليار ونص عربي، عربي واحد بس مع حقوق الكرد، ينبغي احتراما وتقديرا لهذا العربي أن لا نعمم. لا تنسوا أن هادي العلوي تخلى عن جنسيته العراقية احتراما لضحايا وأطفال حلبجة يعني، وعشرات بل مئات الأمثلة من العرب الذين فقدوا حياتهم دفاعا عن القضية الكردية في سوريا، قبل قسد ومسد والقصص هي قبل يعني. فالتعميم تعتيم، ما تعمموا فيه المسائل. يستهدفون العرب بدو والعدو عرب رحل، وعلى أساس يعني الأكراد هم بناة الحضارة الأعلون لا زيد ولا عمرو. مش صحيح هذا الكلام، مش صحيح هذا الكلام. ما تقلي نحن كنا ونحن إذا نحن نقلب الصحراء خضراء يعني. لا تتعامل بنفس الأسلوب المتهافت العربي ضدك وأنت تكون يعني تكون ردة الفعل. لا، يعني ردة الفعل الكردية على خطاب الكراهية ينبغي أن تكون متوازنة وموضوعية. دافع عن نفسك أمام كل هذه الاتهامات. لكن إذا أنت صرت صورة طبق الأصل وربما أكثر تشوها من خطاب الكراهية العربي ضد الكرد، وأنتجت خطاب كراهية كردي ضد العرب، أنت شو فرق بينك وبين اللي تتهمه بالبعثية والشوفينية والعنصرية وكل هالأوصاف؟ هل يبقى هنالك فارق بينك وبين يعني الفعل ورد الفعل؟ لا يبقى هنالك فارق، وبالتالي كلاكما مدانان ومضبوطان بجرم، والجرم يعني العربي في حق الكردي والكردي في حق العربي. وهذا يعني كلما تفاقم الأمر كلما يعني ازداد السلوك انحدارا وابتعادا عن القيم الإنسانية والقيم البشرية، واقترابا وازداد اقترابا من الحيوانة والتطاحن الأعمى، على أساس يحمي هويته، وعلى أساس الكردي لازم يكون يعني هذا المنطق أنه الهجوم خير وسيلة للدفاع، منطق فاشل في هالسلوكيات هي، في أصول يعني أصحاب القضايا العادلة دائما يكونون عادلين في آداب الحوار ومتوازنين، لأنه صاحب حق. أنت تعتبر نفسك صاحب حق أمام العربي، حافظ على هذه الصورة، كن متوازنا وعقلانيا و يعني تجيد فن الحوار وسرد الحجج والأسانيد أمام اللي بتعتبره خصمك العربي أو الظالم العربي في السلطة، في المعارضة، في أي مكان يعني. يا أخي الكردي الفاضل، طيب هذا الخطاب الكردي، خطاب الكراهية الكردي، ذكرنا يعني أنه في له مستوى ديني ومستوى قومي. كلا المستويين يشتركان في بعض التفصيلات، بعض المفردات، بعض التوصيفات. احتلال كردستان سوريا المحتلة، كردستان تركيا المحتلة، كردستان العراق المحتلة. يا أخي الكردي، صحيح في الدولة العثمانية كان شائعا استخدام توصيف كردستان، صحيح في الدولة السلجوقية كان شائعا استخدام توصيف كردستان في المراسلات، وهذا مذكور في بعض المصادر والمراجع التاريخية. لكن لم يكن هنالك شيء اسمه كردستان كخارطة، كتكوين جغرافي محدد واضح الملامح والأركان والحدود والمدن
ما كان في هيك شيء. صحيح أنه هنالك إقليم أو منطقة في إيران اسمها كردستان، كردستان إيران، لكن هذه كردستان إيران يوجد كثير من المدن والمساحة الشاسعة الجغرافية والبشرية خارج هذه المنطقة، خارج هذه الخريطة التي وضعها الكرد لبلدهم المتعارف عليها يعني المتداولة أو المتفق عليها بين الكرد. هذه خريطة مثل خريطة الوطن العربي، ما في شيء اسمه وطن عربي، ما في تكوين جغرافي بشري. هذا شيء متخيل أتى يعني من الأحزاب القومية العربية بالنسخة البعثية والنسخة الناصرية. الوطن العربي، العرب أصحاب النفس القومي العربي بيسمحوا لنفسهم أنه يكون الوطن العربي من المحيط إلى الخليج، وهذا الكيان الافتراضي، وبيفرضوه في الوثائق. سوريا جزء من الوطن العربي، سوريا كيان حقيقي، ما بيصير يكون جزء من كيان افتراضي متخيل. نجي لعند الكرد كمان نفس القصة. كردستان الكبرى، دولة كردستان، لا يحق للكرد تقرير مصيرهم وإنشاء دولة على كم يعني على كيلومتر مربع لنفترض، أو على 100 كيلومتر مربع أو 1000 كيلومتر مربع. المهم يحق لهم إقامة كيان أو دولة. لكن كردستان الكبرى ضمن الخريطة الموضوعة يعني أو المتداولة بين الكرد، واللي بيشوفها يعني جزء من في سوريا، وجزء من تركيا، والجزء في العراق، وجزء في إيران، وجزء صغير في منطقة ناغورنو كاراباخ أو لاتشين، أو يعني كردستان الحمراء اللي بيسموها، أو الكردستان التابعة للاتحاد السوفيتي السابق. هذا ما يفترضه الكرد أو ما اتفق عليه الكرد، لكن هذا الاتفاق طرح افتراضي ما كان موجود. هذا الرسم، هذا التصور لكردستان الكبرى، لدولة كردستان الكبرى الموحدة، ما كان موجود في هذا الموضوع. فيا أخي الكردي، مفهوم الاحتلال، مفهوم الاحتلال لا ينطبق. لأنه إذا أنت الآن تعمل بحث على تعريف الاحتلال، ودولة تغزو دولة أخرى ويعني تبسط على أراضيها سلطة تابعة لها، مثل يعني الاحتلال النازي لبلدان أوروبا، مثل الاحتلال الشيوعي لشرق أوروبا، مثل آه، العثمانيين. أتوا العثمانيين احتلال، الإسلاميين لا يمكن أن يبرروا، لأنه قوم أتوا من آسيا الوسطى وبسطوا سلطان على كل المناطق، ونسبوا أنفسهم سلاطين وخلفاء على أمة الإسلام، أمة لا إله إلا الله. هذا احتلال، هذا ليس فتح. العثمانيين مش جايين يفتحوا عيوننا مرة ثانية على الإسلام وعلى القرآن والسنة وكذا ولا التفاصيل، ليس صحيحا. نفس القصة إيران. إيران إذا بدها حتى ولو معنويا تأتي، هو في سوريا هي دولة احتلال، دولة احتلال. لكن كردستان سوريا هكذا بحكم سايكس بيكو ألحقت جزء من الجغرافيا الطبيعية الجغرافيا لكردستان المفترضة، اللي الأكراد بيفترضوها أنه هذا هو الوطن النهائي، وهذا هو كردستان الكبرى. جزء من هاي الكردستان دخل ضمن خريطة سوريا السياسية، وصار يعني ضمن سوريا. وسوريا لم تأتي وتغزو كردستان وتقتطع عفرين وكوباني والجزيرة من كردستان. تركيا لم تغزو كردستان،
في الزمن العثماني في الفترة العثمانية جرى اتفاق ما بين الكرد، الأمراء الكرد، القبائل والدولة العثمانية، وصار في اتفاق أنه تمنح المناطق الكردية إمارات شبه مستقلة تحت التاج العثماني أو السلطة العثمانية أو في إطار الإمبراطورية. ما صار هالقضايا اللي نقول والله تركيا أتت وغزت هذه المناطق وكذا، لأنه قبل مجيء العثمانيين ما كان في شيء اسمه كردستان. لو كان في شيء اسمه كردستان لكانت المصادر الروسية أو اليونانية كذا، وذكروا أنه والله العثمانيين كان في شيء دولة اسمها كردستان، رئيسها كذا، مركزها كذا، عاصمتها كذا، وأتى العثمانيون واحتلوا. ما كان في شيء هيك شيء. لكن في الأدبيات هلا العربي كمان العنصري ما ينبسط كثير انه هذا التوصيف المعنوي للكرد موجود في المصادر التاريخية العربية. يعني معجم البلدان، كتب ياقوت الحموي، المسعودي، كثير من المراجع التاريخية العربية هنالك توصيف بلاد الكرد، أرض الكرد، بلاد الأكراد، أرض الأكراد يعني. وهذا هو المعادل اللغوي العربي لكردستان. الرحالة وصفوا يعني وذكروا أن هذه البلاد هي بلاد الكرد، وهذه الأرض هي أرض الكرد، هذا البلاد الكرد وأرض الكرد، آه، بلاد الأكراد، أرض الأكراد، هي المعادل اللغوي لكلمة كردستان كاسم لوطن الأكراد. بمعنى لا العراق غزا كردستان، لا إيران غزت كردستان، لا تركيا. مفهوم الاحتلال المتعارف عليه في قاموس المصطلحات السياسية لا ينطبق على الواقع الكردي. فلا اللي الاحتلال السوري والاحتلال التركي ما في هيك شيء، ما صار هيك شيء، ما صار احتلال وفق المتعارف عليه في كل أصقاع العالم ومراحل التطور التاريخي. فهمان علي أنا شو عم أقول لك يا أخي الكردي؟ فما يعني ما تجي توصف كل ال- العرب بالمحتلين. هلا عفرين تقع حاليا، عفرين جزء محتل من سوريا ومن كردستان سوريا كمان. عفرين جزء محتل، الجولان جزء محتل من سوريا ومن عربستان سوريا، مشان ما يزعلوا العرب، لأنه أرض العرب عربستان، أرض الكرد كردستان. المهم الجولان يعني في احتلال مباشر، وينطبق عليه التعريف والتوصيف المتداول عن ماهية الاحتلال. الأمريكيين أتوا وغزوا العراق. الرئيس الأمريكي لم يخجل أنه نحن في العراق يعني قوة احتلال، ما خجل منها، لأنه مهما أنكر مهما أنكر يعني لن تزول عنه صفة الاحتلال. بس أنت ما فيك تقول للعرب أنه محتل، ما فيك يعني مش معقول مثلا عرب ديار بكر، عرب ماردين، عرب لا، هؤلاء عرب المنطقة، العرب الآخرين الذين أتوا هم عرب الاحتلال. عرب الآخرين الذين أتوا إمتى أتوا؟ أتوا في مراحل لاحقة. لكن هؤلاء العرب الموجودين في الجزيرة، في المناطق الكردية، في ماردين، في ديار بكر، في سير، في أورفا، هؤلاء عرب المنطقة، صار لهم 200 300 400 ألف سنة وربما أقدم موجودين في هذه المناطق. أنت ما فيك تقول لهم هدلون يعني الاحتلال. ما بتزبط، لا منطقيا، لا تاريخيا، لا عقليا، ولا أخلاقيا. لكن ما تفرح كثير يا صديقي العربي، السلوكيات التي مارسها النظام التركي على الكرد
من إنكار وقمع وإبادة سياسية وعسكرية، هي سلوكيات تتجاوز حتى سلوكيات الاحتلال. السلوكيات التي مارسها نظام حافظ الأسد ضد الكرد من إنكار وقمع للثقافة وللغة و... وتعريب ومنع تسجيل المواليد بالأسماء الكردية وتغيير أسماء القرى الكردية، كل هذه التفاصيل لم يمارسوها الفرنسيين على السوريين، على عربستان، على العرب. الفرنسيين اللي كانوا قوة احتلال مباشر، لأن ما مارسوا يعني ما منعوا تسجيل الأسماء ما عملوا الحزام الفرنسي في سوريا مثل ما عمل حافظ الأسد الحزام العربي. ما جرد السوريين من الجنسية مثل ما ساوى نظام خليط البعث والناصرية على فترة الانفصال في 62، جرد الأكراد من الجنسية السورية. السلوكيات التي مارسها نظام البعث على الكرد لم يمارسها الاحتلال الفرنسي على العرب، بالعكس. يعني على زمن الفرنسيين كان في إصدارات باللغة الكردية، صحافة كردية، كان في أندية وجمعيات، ما كان في أحزاب سياسية، كان في أندية اجتماعية وجمعيات اجتماعية على زمن الفرنسي. هذا كله انتهى، بس استقلت سوريا كله انتهى. حتى في العهد الوطني من 50 ل57 ل58 دولة الوحدة، كل هذه التفاصيل اللي هي جزء من الثراء والغنى السوري، الثقافة الكردية، الصحافة الكردية، الغناء الكردي، النشاط الاجتماعي الكردي، كله ألغي. أتى البعث على ألعن وأطين يعني. فالسلوكيات هي كمان سلوكيات دولة احتلال يتحملها النظام السوري، مش كل العرب يا كردي. ما تحمل كل العرب. في سجون نظام حافظ الأسد وبشار الأسد كان في هنالك عرب، سوريين على لبنانيين على فلسطينية على شيوعيين على إسلاميين، على كل هذه التفاصيل. هذه حقيقة أيضا ينبغي أن تعيها يا كردي. ما تقول والله الاحتلال العربي والكذا، لا. يعني والعربي كمان، يعني إذا شاف واحد كردي هيك بيحكي ما يعمم. الأحزاب الكردية، النخب السياسية الكردية قاطبة وأكاد أقول بالإجماع ما بيوظفوا هذا المسألة إنه الاحتلال العربي لكردستان سوريا ما في هيك شيء في الأدبيات السياسية. يستحيل يعني انه يكون في هيك شيء. واذا في نوع واحد او اثنين كمان لا يمكن، يعني ما تاخذ بواحد او 2%، خذ ب 98 97%. ليش تاخذ بالواحد واثنين يا اخي العربي؟ وبالتالي مسألة الاحتلال اتركها يا اخي الكردي. هذا لا يجوز. ولا يعني التوصيف القانوني والسياسي والتعريف لا ينطبق على الواقع الكردي في سوريا. سلوك النظام السوري سلوك دولة الاحتلال، سلوك دولة الاحتلال على السوريين حتى، يعني مش بس على الأكراد، على السوريين. لذلك سمي بالاحتلال الداخلي أو بالاحتلال الوطني من قبل الطيف المعارض. يعني كمان المعارضين بيقبلوا أنه يسموا نظام الأسد احتلال داخلي، لكن لما تأتي في الجزئية السورية الكردية أنه بيقولوا قوة احتلال، هيك بيتحسسوا. هن يحق لهم ما يقولونه على نظام حافظ الأسد، بس يعني الأكراد لازم يعني ياخذوا بالمعايير السورية في هذا الخصوص. هذا كمان في شوية يعني غلو، إنجاز التعبير. فيا أخي الكردي، إذا بدك
تستهدف العرب، حط هي يعني مفهوم الاحتلال هذا طالعه من قاموسك أو من خطابك. في مفردة ثانية الغزو، الغزاة العرب والغزونا وغزو أراضي، طبعا على خلفية قومية أو على خلفية وفي الغالب على خلفية دينية كما ذكرت في المستوى الأول، وهذا ليس صحيحا. يعني الأكراد أكاد أن أقول يعني دخلوا الإسلام، يعني نقول نص جبرا وكرها، النص الثاني 50% إن لم يكن أكثر دخلوا سلما، لأنه أصلا كانوا مهيئين، ما كانوا عبدة أوثان مثل قريش، كانوا مهيئين، كانوا يعبدون الآلهة ويعني ملتزمين بالديانات الكوكبية، ديانات الإبراهيمية إنجاز التعبير، يعني يعبدون الله، كانوا زرادشتية. الكرد يعبدون الله، يعني كانوا إيزيدية أيضا، والإيزيديين أيضا يعبدون الله، فكانوا مهيئين أنه يعني لم يعيدوهم إلى عبادة الأوثان. هذا الغزو الإسلامي اللي إجا واستولى على كل هذه المنطقة ووسع الدولة الإسلامية، لم يجبروا الكرد والسريان والآشوريين والمناطق يعني التكوينات الموجودة على عبادة هبل ومنات وعزة وآلهة قريش القديمة، لا، يعني أجبروهم على عبادة شيء أسمى وأرقى، يعني وفي يعني هي قضايا دينية ولها مقام آخر من الكلام. لكن الأكراد، نصف الأكراد إن أو إن لم يكن أكثر دخلوا الدين الإسلامي طواعية، يعني وصاروا مساهمين في هذا الدين، بل رجال وعلامة وقادة وفقهاء وأصحاب طرق صوفية في الدين الإسلامي. فحاجة تقول إنه غزو ما غزو، يعني أنت من مش أكثر حرصا وكرامة وشرفا على قومك وبني جلدتك من كل هؤلاء العلماء اللي لديهم أياضي بيضاء في الحضارة الإسلامية. بلا قصة الغزو طالع هذا التعبير التوظيف كمان من خطابك، إذا بدك تنتقد الواقع والأداء السياسي العربي في النظام والمعارضة، كن عقلانيا، كن موضوعيا، كن محترما، لا تستخدم هذه المفردات اللي فيها مش دقيقة، ما لها هالمصداقية العلمية والتاريخية، يعني فيما يتعلق بقضية الغزو. الأخ العربي أنت كمان يعني ضروري تتحسس من كلمة الغزو، بل كلمة الغزو واردة في الأحاديث النبوية الشريفة، واردة في القرآن. يعني لا يحضرني الآن يعني من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزوا، يعني بها المعنى. فما تتحسس يعني انه والله انا لما بقول عن المسلمين بانهم غزوا، او العرب المسلمين انهم غزوا، فهذا يعني انا اصفهم بالبربريه او بالهمجيه. لا، هم غزوا بموجب النص القرآني، بموجب النص النبوي، بموجب توسعة الدولة وسلطة الدولة في الحقبة الأموية أو في الخلافة الراشدة وبعدين الأموية والعباسية وهكذا، يعني فما ما هيك تنخزك هاي الكلمة زيادة عن اللزوم. أنا أنتقد الجانب الكردي إنه لا جدوى ولا معنى لتوظيفها. إذا شفت لك شي واحد كردي كمان هيك حكى، فما تعمم تقول كل الأكراد إنه إيه عندهم هذا التصور إنه العرب غزاة بغاة محتلين همجيين برابرة من الموضوع. أبدا، أنا
أرفض تماما. احكوا عن النظام السوري اللي بدكم إياه، احكوا عن المعارضة، ما ترونه من مستويات النقد القاسي لكن العلمي الحقيقي. لكن أرفض وبشكل قاطع استهداف العرب كشعب، كهوية، ككينونة، كثقافة، كلغة، كعادات، كتقاليد، كوجود، كحضارة. بشكل قطعي أرفض استهداف العرب واستخدام خطاب كراهية ضد العرب، لأنه يمكن في بين العرب اللبواني أو حافظ الأسد أو بشار الأسد أو ما بعرف مين، يعني من هؤلاء اللي لهم مواقف، مش لهم سلوكيات سلبية من الكرد ومن الشعب الكردي ومن حقوقه وقضيته العادلة. رفضي لهذا النفس العدواني والكراهية ضد العرب ونفسه رفضي للنفس العدواني والكراهية من العرب أو بعض العرب ضد الكرد. في شغلة ثانية كمان مفردة دائمة الشيوع، يعني في خطاب الكراهية الكردي ضد العرب، أنه بعثي. أي واحد ينتقد مسعود برزاني أو عبد الله أجلان ينقد عادي، يعني هذا بعثي مهما كان النقد معقول أو في جزء منه أو في جانب منه. مسألة يعني هيك بشكل أوتوماتيكي بعثي. بيتحسس العرب، الأخوة العرب بيقولوا لا مش كل صحيح، يعني مش كل واحد انتقد الأكراد بعثي. لكن يا أخي العربي، يا صديقي العربي، سامحني، يعني هنالك بعثيون لم ينتموا للبعث. إذا تقاطعت سلوكياتهم مع سلوكيات البعث، إذا تقاطع وعيهم مع وعي البعث، إذا تبنوا سردية البعث في التعامل مع القضايا الوطنية والقومية وقضايا الأقليات وقضايا الديمقراطية في البلد، حتى ولو لم ينتسبوا للبعث فهم بعثيين، إنجاز التعبير، بالفطرة، بالسلوك، بالوعي، مش بالانتماء الحزبي. إن شئت كانوا إسلاميين، لكن نفس في التعامل مع الأكراد ومع السريان ومع التركمان ومع الشرقد ونفس بحثي. ليش الأكراد بشكل تلقائي بيقولوا هذا بعثي؟ ما بيقول لأنه لم يحكمنا غير البعث. احنا ما شفنا حدا. أنا فتحت عيني على الدنيا في ال76، شفت حافظ الأسد، صوره على الكراريس، على الدفاتر، على الكتب، في المدارس، في الإعلام، شفت حافظ الأسد. أنا ما شفت خالد بقداش حكمني، ما شفت. لحتى مثلا أشوف تعامل عنصري مع الكردي وبقول له شيوعي، لا هذا شيوعي مثلا، لأنه أنا ما لم يحكم الشيوعيون بشكل مباشر وكلي الدولة في سوريا لكي يصار إلى يعني موقف أو إلقاء حكم قيمي أو توصيف على سلوك مناهض الأكراد بأنه شيوعي وتتنحى البعثية جانبا أو ناصري. ما حكمونا الناصريين بشكل مباشر غير في فترة معينة، يعني كم سنة في دولة الوحدة مع جمال عبد الناصر. 50 60 سنة البعث حاكمنا. طبيعي يعني إذا شاف الكردي أي تلقائيا بشكل أوتوماتيكي بيقول أبعثي، مع عدم صحة. أنا أفسر لك ليش الكردي مباشرة بيقول هذا بعثي، هذا من باب التفسير مش التبرير. لكن أقول أنه هذا كلام مش منطقي ومش معقول. أي شخص ينتقد الكرد فورا نقول له بعثي، هذا بعثي. يعني يا أخي الكردي، هالكلام كمان كما ذكرت التعميم تعتيم، ما تعمم في هذا الخصوص. لا تقل عن سلوك بأنه سلوك بعثي إلا وأنت مالئ يدك منه.
تكون يعني ممتلك أدوات المحاججة وكذا، وبعدين نقول أنه هذا ينطبق عليه توصيف الأداء البعثي اللي خارج إطار حزب البعث. وما حدا ينكر هذا لأنه حزب البعث حكم الشيوعيين والناصريين والإسلاميين، وحكم كل سوريا عن طريق مناهج التربية والتعليم والإعلام والدراما كل هذه التفاصيل. تبعثن المجتمع حتى ولو ما كانوا بعثيين، كرها أو طوعا، ترهيبا أو ترغيبا، تبعثن هذا المجتمع. فما تتحسس بتقول إيه أنا ناصري، أنا شيوعي وأنتقد الأكراد. ليش الأكراد بيقولوا لي أنه يا بعثي أنت بعثي؟ يعني أنا أحاول أن أوضح لك أو سهل عليك الموضوع، فأنت كمان يعني لا تتقبل من الكردي هذا التوصيف، وحاول أن تقنعه بأنه لا، هاي انتقادات خارج صندوق البعث، خارج وعي البعث. هاي انتقاداتي بوصفي إسلامي، بوصفي شيوعي، بوصفي ناصري، أو بوصفي ليبرالي، أو بوصفي إنسان سوري بعيد عن هاي الأجندات الأيديولوجية والخنادق الأيديولوجية. موضوع بسيط. إذا يا كردي، هاي المفردة التي يستند عليها خطاب الكراهية تبعك البعثي، إذا شلنا الاحتلال وشلنا الغزو والبعثية، ماذا يبقى؟ فاشي. مش أي واحد ينتقد مثلا سلوك معين نقول عنه فاشي، لا، الفاشي خطابه واضح، خطابه استئصالي. يعني عندما يأتي معارض كردي ويستأصل شأفة العرب في الجزيرة السورية، هذا واحد كردي فاشي قولا واحدا، متعصب ويبرر ويشرعن الإرهاب والجرائم ضد الإنسانية، ضد يعني في حق مكون معين ليحقق السيادة والريادة لمكونه أو اللي يزعم بأنه يمثله. هذا سلوك فاشي. شوف أنت من المعارضين السوريين من يسعى من يسعى إلى استئصال الأكراد وإلغاء وجودهم، ويبرر ويشرعن لحافظ الأسد ولصدام حسين بشكل مباشر أو غير مباشر، بتقول عنه بمنتهى الثقة يا فاشي. هو الفاشي يعني من الفاشية. هذا مش أي شخص مثلا يأتي وينتقد الحركة الكردية والأحزاب الكردية يعني نقول له فاشي. هذا آخر شيء بنقوله يعني. والفاشي يعني قبل العنصري، يمكن يعني كل فاشي هو عنصري، وكل عنصري قد لا يكون فاشيا. ليس بالضرورة أن يكون فاشيا. هو بيحب آه عنصره ويكره الآخر، لكن لا يسعى إلى قتل الآخر. بيكون عنصري، ربما يعني يحطه بالسجن، وربما يضيق عليه الخناق مشان يهاجر، وربما يهمشه، وربما لا يعترف به. هذا سلوك عنصري، لكن إن لا يصل إلى درجة أنه القتل والإبادة والإزالة والسحق والمحق، هذا خلاص، هذا فاشي، هذا عنصري متفاقم. وبالتالي لا يخلو الأمر في النظام، لا، في النظام تماما تتوفر فيه يعني البعث، السلوك البعثي والسلوك الفاشي والسلوك العنصري. بس يعني موقفنا من النظام وسلوكيات الاحتلال وأبشع من الاحتلال. بس ما فينا نقول والله النظام البعثي يعني احتل كردستان سوريا ومن هذا الكلام. ما الواقع الكردي في سوريا سابق على نظام البعث وعلى بشار الأسد وعلى حافظ الأسد. فخطاب الكراهية الموجود
في الوسط الكردي أو في بعض الأوساط الكردية ضد العرب هو خطاب هش، مهزوز، ملفق، وفيه كثير من التمادي، فيه كثير يعني الأغنية العراقية اللي بشوي مزح يعني في هذا الخصوص كنوع من تغيير الجو. لا تتمادى خبزك خبز العباس، موجهة يعني للاثنين، للكردي وللعربي اللي بيتعاملوا مع بعض بخطاب كراهية وبنفس عدواني وبنفس يعني كريه ومقيت ومنبوذ. يفترض أن يكون هكذا من قبل النخب الكردية، تنبث خطاب كراهية كردي ضد العرب، ومن النخب العربية تنبث خطاب الكراهية من الجانب العربي ضد الكرد. أنا هكذا أفهم التأسيس لوعي وطني، التأسيس لحراك وطني، وصولا إلى دولة وطنية تحتضن الجميع، تعترف بالجميع، وتنصف الجميع، وتكون عادلة للجميع حتى ترى كل المكونات السورية نفسها في هذه الدولة، وتسعى إلى حمايتها وديمومتها وتطورها واستمراريتها في تحت شمس الشرق الأوسط. طبعا أنا أعلم أنه ستأتيني اتهامات كثيرة من الكرد، واتهامات يعني من العرب، والاتهامات الكردية والشتائم الكردية ستكون أضعاف ما يصلني من العرب. لكن أنا أشعر بأنه لدي هم وطني، وكيفية يعني تبديد هذه سحب الكراهية والبغضاء اللي أساسها ودعائمها خطاب الكراهية بين الجانبين. هذا واجبي، أراه واجبا علي، ومن حقي يعني أن أدلي بوجهة نظري وموقفي في هذا الخصوص. ويعني البينة على من يعترض ويقول أنه لا هوشنگ أنت كلامك مش صحيح، وكلامك مش دقيق، وكلامك خاطئ، واحد اثنين ثلاثة أربعة. طبعا أحيانا أنا من قبيل المزاح أنه أرد على التعليقات ببعض ال يعني من جانب الفكاهة، وأحيانا يعني جانب السخرية من شيء يعني أعتبره يعني كيف بدي يرد عليه. واحد مثلا يتهجم ويتعامل بعصبية وتوتر وعنصرية، هذا كيف بدي ناقشه؟ أنا أقول رأيي غالبا، الرأي الأساسي والمحوري والمركز في الفيديو كنوع من التفاعل مع التعليقات. أحيانا مثلا يكون تفاعل جاد، أحيانا يكون مزح، أحيانا يكون يعني سخرية، وأحيانا يكون غضب. هو طبيعي يعني نحن بشر. أكتفي بهذا القدر، وأعتقد بأنني كنت يعني حاولت أن أنظر إلى خطاب الكراهية الموجود في الجانب الكردي، وخطاب الكراهية الموجود في الجانب العربي. آمل أن هذا الخطاب ينعدم، وإذا لم ينعدم يعني تقل وتيرته. أشكركم على حسن المتابعة، ودمتم بألف خير.